ورجعنا لكم مرة تانية أعزائي المشاهدين عشان نتكلم عن فقرة مهمة جدا بعنوان آثار السمنة والنحافة على الحمل مع الدكتور منتصر المهندس، أخصائي العلاج الطبيعي والسمنة مستشفيات جامعة القاهرة. أهلا بك يا دكتور، اهلا منور. بيكي وصباح السعاده عليكم وصباح الجمال ان صباح شاء النور الله. والجمال. هو عامة احنا زي ما بنهتمينا بالنشء والشباب، احنا بنهتم برضو بالطفل وهو بطن امه وبامه كمان. فاحنا النهارده هنتناقش مع حضرتك في موضوع مهم جدا بعنوان آثار السمنة والنحافة على الحمل. قبل ما نتكلم عن آثار السمنة والنحافة هنتكلم عن أهمية التغذية السليمة بالنسبة للأم الحامل. هو اتفضل ده يا دكتور. موضوع مهم ولازم كلنا نعرفه. ازاي يبقى فيه اهميه لعامل مهم جدا للمستقبل. يعني ده كمستقبل ام ومستقبل جنين جاي ان شاء الله يجي بصحه سليمه ويجي بصحه كويسه جدا، والام نفسها ما تمرش باي مشاكل في الحمل. فالتغذيه دي دكتور نفسه دكتور النساء بيقول له لا خلينا مع دكتور تغذيه، روح لدكتور تغذيه. تمام. هنقسم الموضوع جزئين، جزء على الام وجزء على الطفل. بالنسبه للام، ايه دور التغذيه السليمه؟ اولا بحافظ على المشاكل، يعني كل مشاكل الحمل اللي بتمر بيها بحافظ على سلامتها هي شخصيا، بخليها تخرج من الحمل ما عندهاش اي مشاكل صحيه. بتيجي عندي العياده تقول لي لا ده انا ظهري وجعني وركبي بعد الحمل. فالتغذيه السليمه بتتلاشى كل الاثار دي. طبعا على الجنين نفسه بيبقى بصحه سليمه. يعني بمعنى مثلا هناخد ماده مثلا بيبقى 4 5 مواد مهمين للجنين بياخدهم وبيستنفذهم من الام. اول حاجه الحديد. الحديد ده مهم جدا جدا في تكوين المشيمه، ان انا بكون مشيمه الطفل. المشيمه دي اللي هي بتدي التغذيه للطفل، اللي هي بتدي له كل المواد بتاعته. الحديد ده موجود في ايه بقى؟ تاخده فيتامينات، تاخده في اي، بص هقول لك حاجه فيتامينات بسيطه جدا، اي ثمره. دوائية ولا عن طريق أغذية؟ لا الادويه دي اخر حاجه مم. واخر حل انا بلجا له او بنلجا له دكاتره ايه النساء. اي ثمره هتقطعيها ولونها يسود دي فيها حديد. يعني بتنجان مثلا. التفاح، مم. اي حاجه خضراء لازم اخدها. مم. ليه؟ لان الحديد ده الولد نفسه اصلا بيخزنه عنده، السبانخ بيبقى خط الحاجات دفاع دي. عليه. السبانخ طبعا مهمه جدا جدا، مم. والعسل الاسود والكبده. بس الكبده احنا ما بننصحش بيها للام، دي بقى لانها اللي فعلا بينصحوا الحوامل ما ياكلوش الكبدة على بالذات الاقل حتى في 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 الشهور الاشهر الاولى الأولى. على الاقل، بس وخليها في الاخر عشان ما تعملش انقباضات وصوره قذف الجنين، يبقى مشاكل في الحمل دي اللي هي عشان هنتكلم عنها بتساهم اللي في جاي. رفع الضغط شوية الكبده الكبدة. بس احنا هنتكلم على الام، الام لازم تاخد الحاجات دي. يبقى احنا اتكلمنا على الام والطفل. نتكلم على الحديد. احنا اتكلمنا على الحديد اهو، وقلنا فوائد الحديد اللي بيها ان احنا نقدر نفيد الطفل بيها. زي بقول لك الولد اصلا بيخزن الحديد عنده، فيبقى خط الدفاع الاول ليه في اول شهوره في الدنيا. فلازم الولد كده كده هياخد الحديد. من أهم الحاجات الأساسية بالنسبة لتغذية الأم الحديد. رقم 2 ناخد مع بعض على طول فيتامين د. فيتامين د ده مهم جدا، هتلاقيه في اللبن، هتلاقيه في الزبده، هتلاقيه في الجبنه، هتلاقيه في الحاجات دي في يا كلها. دكتور موضة الأيام دي قوي، كتير قوي بيتكلموا عن فيتامين د ونقص فيتامين د وحقن لفيتامين د، وكل حد حاسس بحاجة يقول لك أنا هروح آخد برشام فيتامين د. فهل يعني هو مهم جدا بالنسبة للحوامل، لكن بشكل عام في حديث الفترة اللي فاتت ديت عن فيتامين د بشكل خاص يعني. بمنتهى البساطه فيتامين د يعني بالصوره العاميه ده الواسطه اللي بيوصل الكالسيوم للعظم. يقول لك انا باخد كالسيوم بس ما بخفش، باخد الكالسيوم بحل بتلاقي لان هو اللي بيرسب الكالسيوم ده على العظم. ففيتامين د ده مهم بصوره كبيره جدا لكل الناس وبشكل خاص بالنسبه للام، عشان حتى الدكتور لما يعمل اشعه او يعمل صور يقول ابني ده ضعيف محتاجين كالسيوم. ليه تاخدي كالسيوم؟ طب ما انا باخد كالسيوم يا دكتور ما بيثبتش، لازم فيتامين د. طب هلجأ للدواء زي ما احنا؟ لا انا ما الجاش. طب فيتامين د الموجود بقى في ايه غير اللبن وغير ايه تاني؟ والجبنه واي مشتقات الالبان. اي مشتقات الالبان دي كلها بصوره كبيره جدا هتلاقي فيها ايه؟ هتلاقي فيها فيتامين د. رقم 2. رقم 3 الكالسيوم اللي احنا لسه متكلمين عليه. والكالسيوم احنا عارفين ونقعد يعني نتكلم فيه لحد بكره. بس في منتجات الالبان فقط ولا في حاجات تانية؟ لا هو موجود في كله، في اغلبيه التغذيه، بس ممثل بصوره اكبر في الالبان. احنا بنقول لا احنا ناخده هنا عشان كل ما بناخد الام مش تاخد حاجات كده، بنركز على اهم حاجات نديها للام في التغذيه السليمه بتاعتها. تمام يا دكتور. تمام. ثالث حاجه الكالسيوم، لازم ندي كالسيوم للام. مش دواء، انا يعني ما بحبش الدواء ده اخر حاجه بقى لما بنفشل ان هو يوصل للفيتامين بشكل من خلال الاغذيه. لا هي ما تصحش كلام. احنا بنقول لها كلي تقول لي حاضر، تيجي المره الجايه وراها مش ما فيش استجابه او ما فيش نتيجه، فنبدا نديها الادويه. والله يا دكتور في حالات بتبقى مثلا عندها فعلا نقص في الحديد، فتبتدي تاخد باذنجان وعسل اسود وسبانخ، وبرده تعمل تحليل تلاقي عندها نقص، فتضطر تاخد الحقن اللي هي بتاعه الحديد اللي قبل زي الهيموجيت والكلام ده. فيعني احنا الناس بتلجأ فعلا او الدكاتره بس ساعات ما بتجيبش نتائج سريعه، لان بيبقى مثلا في الشهر السابع او الثامن، فهي محتاجه انها توصل لليفل معين بخصوص الحديد يكون في الجسم عشان ما يعرضلهاش مشاكل او نقل دم تقريبا اثناء الولاده. نقل دم او تحليل محاليل او حقن حديد والكلام ده. فده احنا اتكلمنا عليه. رابع حاجه بقى ودي مهمه
بصوره كبيره للام اللي هي الفوليك اسيد. يقول لك اول ما تعرف انها حامل تبدا تاخد حمض الفوليك. ده في الاشهر الاولى ولا ده طول في الحمل؟ الاشهر الاولى مهم جدا، في الحمل كله. في حتى الحمل الدكتور كله؟ يقول له لا انت كملي على الحمض الفوليك للاخر. لا، احنا بناخده في الاشهر الاولى. طب وده بيعمل مهم. ايه حمض الفوليك ده؟ ده بيعمل ايه؟ ده بيكون الدي ان ايه والار ان ايه، ويكون الجهاز العصبي للولد، ويكون مشتقات الولد كلها، ايه الدي ان ايه ويمنع تشوهات الجنين، ان الولد لا قدر الله يطلع مش مشوه في ايه الاول الدي ان خالص. ايه بقى؟ ده بيكون ايه جوه الجنين ده والتاني بيكون حضرتك قلت الجهاز ايه؟ العصبي للجنين. دي الجهاز العصبي ده هو رقم واحد للجنين، هو اول حاجه بتتكون جوه. احنا عايزين بس نعرف الناس وهي بتسمع تبقى عارفه المصطلحات. فهو الحمض الفوليك ده زي ما بيقولوا عليه ده مهم جدا مم. ان هو يكون الجهاز العصبي. مم. فيبدا اخده في الاكل. مم. زي ايه في الاكل؟ احنا قلنا ناخده في الخضار، مم. ناخده في الحاجات اللي فيها فواكه. ايه زي ايه خضار اللي فيه حمض الفوليك؟ ناخد الخضار كله بمشتقاته باغلبيته كله. اي يعني حاجه فيها الكوسه حاجه خضراء، والقرنبيط اي والكلام حاجه ده خضراء كله؟ فيها حمض الفوليك. والكرنب والكلام ده كله انا ما موجود. احفظش يعني طيب. لا قولي انا بقول للام ما تحفظيش. اي حاجه خضراء هي فيها حمض الفوليك. ابداي خديها. هقول لك جرجير طماطم بتاع نكتب انا وانت لا، خليكي واعيه. هو مبدا واحد، اي حاجه خضراء خدي فيها حمض الفوليك. هتلاقي الدنيا كويسه جدا معاك. يبقى احنا قلنا 4. الحديد، هو كل حاجات مهمه بس احنا بنتكلم في الحديد، بنتكلم في الكالسيوم، بنتكلم في الحمض الفوليك، وبنتكلم في اخر حاجه فيتامين ده اللي احنا اتكلمنا عليه. طيب هتيجي هتقول لي هو انا ببدا اكل وبوزن نفسي كل يوم عشان ما اتخنش. ودي مخاطر السن لسه ما اتكلمناش عنها. في حاجه اسمها هرم غذائي. الهرم الغذائي ده عباره عن مثلث فيه مجموعات غذائيه، لازم الام تاخد كل حاجه منها. يعني ما ينفعش كأم انا بص انا مش هقرب من الدهون ولا السمنه ولا الحاجات دي كلها عشان ما اتخنش. ما هو بالراحه، احنا هناخد بكل حاجه ليها مقدار ونسبه. يعني ابدا اخد مجموعه الزيوت ومجموعه الكربوهيدرات والنشويات والبروتين. كل القاعده اللي من تحت الاكبر هي البروتينات. هطلع شويه تلاقي الكربوهيدرات والنشويات، هطلع فوق هتلاقي الزيوت بسرعه قليله، هي راس الهرم. بس هي راس الهرم لازم محتاجها الجسم برضه، محتاجها. دي اسمه التمثيل الغذائي. طيب النقطه اللي وراها الثانيه اللي نتكلم عليها بسرعه سريعه جدا، اللي هي مخاطر بقى السمنه والنحافه على الام الحامل او السيده الحامل. نبدا نتكلم عن مخاطر السمنه والنحافه. نبدا بقى بالنحافه عشان احنا دايما بنتكلم عن السمنه، فقول لنا مخاطر النحافه على الام. والله هو الموضوع شائك، يعني الاثنين مع بعض. ماشي. يعني بمعنى ايه؟ بمعنى ان النحافه دي مشكله كبيره. ايه؟ قدر الله ممكن تولد بعد الشر ولد معاق. ليه معاق؟ هيبقى نقص في تكوين الولد. زي ما قلت حمض الفوليك، الام اللي عندها نحافه هتبقى حمض الفوليك عندها قليل. زي ما احنا قلنا قبل كده. هتولد ولد فيه مشكله في الجهاز العصبي عنده. في الجهاز العصبي ممكن ياخر الكلام او ياخر المشي او ياخر حاجات كتير والله كده. جت على الكلام فهي بس دي مش اعاقه يعني. جت على الكلام دي سهله، لكن بشوف حالات عندي في العياده عنده مشاكل كمان في الاعصاب. حاجات غريبه بتظهر اليومين دول بسبب ان الام اصلا وزنها ضعيف. عندها نحافه حاده قبل الولاده وقبل الحمل، ودي بتلجأ المشاكل انها كمان ما بتعرفش تولد طبيعي وبتخش عمليات. هو 80% من السيدات او يمكن 90% بيولدوا دلوقتي قيصر. لكن في حالات مرضيه بجد هي بتستدعي الولاده القيصريه، ودي مع الدكتور نسا اللي بنحددها معاه. فدي مشاكل النحافه على الام ومشاكل النحافه على الجنين. طيب بالنسبه بقى للام نفسها، مشاكل السمنه عليها يعني بقى. حتى لو ما فيش اي اسباب وراثيه ممكن يتولد الطفل عنده اعاقه. واحده مثلا جاتنا حاله من شهرين عندي في العياده، اكتشفت بعد شهرين انها حامل. بعد شهرين انها حامل وهي عندها نحافه. والولد ما خدش ده كله حمض فوليك، ما خدش الفوليك اسيد اللي احنا بنتكلم عليه، وما اهتمتش بتغذيتها وهي اصلا نحافه. الدكتور نسا قال لها اجري على دكتور تغذيه عشان ننقذ ما يمكن انقاذه، لان الجنين وزنه جوه غير طبيعي. وزنه صغير قوي قليل جدا. فلازم نهتم بالتغذيه عشان احنا خايفين لا قدر الله تجيله اي مشكله. طيب مخاطر السمنه سريعا نقولها على الحمل وعلى الام وعلى الجنين. على الجنين الاول ممكن تجيب لك ولد حاجه اسمها عملاقه. العملاقه ده مرض. وزنه كبير. وزنه كبير كمان، واعضائه الجسديه كمان نفسها غير طبيعيه. عارفه انت في مواسم بس اسمه ضخم جدا، ده كان يعني ممكن ينزل اكتر من 4 كيلو او 5 كيلو. بينزل 5 وبينزل 6، ده مشكله كبيره جدا. دي حاجه ثانيه. ممكن الولد يصاب بالمرض السكري. يقول لك شفنا ظاهره اليومين دول الولد يتولد وهو عنده سكر صغير. ده بسبب السمنه بتاعت والدته. الام بتاثر عليه، بتبهدله البنكرياس. بيتولد اصلا البنكرياس نفسه مش شغال. يعني انا ممكن ادي اي ادويه بدون ذكر مشتقاتها ما عدا الانسولين احفز البنكرياس ان يشتغل ويفرز انسولين. لا، ده هو اصلا الانسولين البنكرياس نفسه مش شغال بسبب الام. ثالث حاجه ممكن تدمر اي حاجه زي ما احنا في الجهاز العصبي. ده بالنسبه للطفل. طب والام، اول مشكله ممكن تقابلها الام ان بعد الشر عليها ممكن يجي لها مرض سكر الحمل. فسكر الحمل ده من المشاكل الكبيره جدا اللي الدهون بتقاوم بيه الانسولين. فيبدا يجي لها السكر وابدا اخد علاج سكر. تاني حاجه احنا ممكن عليها نتكلم عليها اللي هي ممكن يجي لها ضغط الحمل ورجليها تورم، وبعد الشر ممكن يجي لها تسمم حمل من الضغط،
وممكن لا قدر يعني الله الضغط المرتفع ممكن يعمل لها تسمم حمل. تسمم، وبعد الشر بعد الشر وفاه الجنين او سقوط الجنين. خبر دي ابيض. كل المشاكل احنا بنتكلم عليها. بنتكلم كمان تاني ان هي بتتعرض اكتر ان الدكتور النساء يكون على اعصابه طول الحمل، يقول لها احنا خلي بالك احنا هنولد بدري، الحمل ده ما ينفعش يستمر، فيولدها في طب السابع هل أو هي ينفع تمشي على نظام تخسيس اثناء الحمل؟ هينفع تمشي على نظام تخسيس بس مع عدم الاخلال بالهرم الغذائي اللي انا قلت عليه. اه. ان الدكتور التغذيه اللي فاهم مش من نفسها، دكتور التغذيه اللي هتروح له او يتابع معاها بيديها كل حاجه من الهرم الغذائي بالتمثيل المعين. يعني مثلا لو انا محتاجه مثلا 200 سعر حراري يوميا مثلا من الكربوهيدرات، هيبقوا اقل من كده، هيبقوا 150 180. طيب احنا عرفنا دلوقتي. طب من المشاكل الثانيه برضو اللي الدكتور الناس بيعاني منها من مريض السمنه، الالتهابات في مدخل الرحم، والتهابات في الجهاز التناسلي، او دهون حوالين الرحم او حوالين دي مشكله. في الدهون منطقة برضه، البطن. الدهون برضه احنا هنتكلم عنها، ان الدهون اللي في الرحم نفسها بتمنع او بتقلل وصول الدم للجنين. فتلاقي الجنين نبضه عالي، لا نبضه منخفض، قلبه غير منتظم. يجي الدكتور يجي الدكتور عذرا يجي الدكتور يعمل السونار يقول لا الجنين ده مش مظبوط، احنا هنحتاج نعمل رباعي الابعاد عشان نطمن على الجنين. كل ده بسبب السمنه اللي بتعمل مقاومه للدم المتدفق للجنين. نيجي بقى للولاده، يقول لها انت مستحيل تولدي طبيعي. ليه؟ اخاف يجي لك ملخ ولاده، نشفط الولد بجهاز الشفط فالولد يتولد معاق، فاحنا نلجا للقيصري. يبقى احنا قتلنا طريقه ربنا حط لنا ان احنا نولد طبيعي. طيب تيجي الام تقول لي انا سمينه ولا يعني تخنت ولا ما تخنتش. في زياده طبيعيه في الوزن لازم نعرفها. يعني ام حامل هتزيد قد ايه لما تحمل؟ هتزيد من 12 ل 18 كيلو. لو زادت اكتر من كده تبقى هي وصلت لمرحله سمنه. لكن هي مش، لكن تقول لك لحد 18 انت اصل عندك نحافه مفيش مشكله. طب انا وزني طبيعي ازيد قد ايه؟ نقول لها لحد 16 كيلو انت ايه؟ انت ده زياده طبيعيه بس في المشيمه. احيانا يا دكتور الوزن بيبقى فيه ميه زياده جدا في الجسم. يعني ساعات وزن السيده الحامل بتبقى عباره عن ميه زياده في موضوع الجسم. الحمل، موضوع الحمل رجلها تورم، تبدا تكبر، فده اللي اتكلمنا عليه، يجي بعد الشهر تسمم. لكن احنا بنتكلم في الزياده الطبيعيه اللي هي المشيمه والدم والرحم والكلام ده كله والجنين. هي بتتراوح ما بين 12 ل 16. ال 16 ده للطبيعي. طب واحده عندها سمنه شويه، لا احنا هنقول عليها مثلا من 6 لحد ايه؟ لحد 11 كيلو هي في الطبيعي. طب واحده يعني اوفر ويت جدا، سمنه مفرطه، اخرك 6 كيلو، اكتر من كده تبقى دخلت في مشاكل ايه؟ مشاكل حمل. 6 كيلو تاني فوق الاعداد اللي حضرتك قلتها؟ لا نتكلم على وزنها الطبيعي. هي لو واحده عندها نحافه، واحده وزنها قليل، لحد 18 كيلو تزيدوا فوق وزنها الطبيعي مفيش مشكله. طب واحده طبيعيه وزنها عادي لحد 16 كيلو مفيش مشكله. طيب واحده سمينه شويه زياده عن الطبيعي لحد 10 كيلو مفيش مشكله. طب واحده اوفر ويت سمنه جدا 6 كيلو. طب ولو واحده حامله في توأم من 15 ل 20 كيلو. لازم الام تكون عندها الثقافه دي، عارفه الزياده قد ايه. ده كويس. كل الامهات اللي قاعدين بيسمعونا والسيدات الحوامل يعني معلومات مفيده جدا حضرتك بتقولها بخصوص الوزن علشان يحافظوا على صحه الجنين يعني. ده لازم. فاحنا لازم الام تكون عندها يعني درايه بالهرم الغذائي. دي حاجه زمان كنا في الوحده الصحيه بيدوها الام اول ما تحمل. الهرم الغذائي هتزيد قد ايه، مخاطر السمنه، كل الحاجات دي لازم تكون تعرفها. لازم ندي الام كده يعني شويه حاجات. عايزين بقى مجموعه ارشادات روشته من حضرتك كده للام الحامل عشان تحمي نفسها من المخاطر اللي ممكن تتعرض لها. الام لازم تعرف ان كل اللي فات ده يعني جزء، والجزء الاكبر اللي جاي ان هي التغذيه ده رقم واحد. اول حاجه الام تيجي تقول لك اصل انا مش نفسي اشرب ميه، لا لازم تشرب ميه بكثافه، لان الميه ده رقم واحد بتعالج الضغط. يعني لو ضغط عالي الدكتور يقول لها اشرب ميه كتير جدا تلاقي الضغط ايه؟ بدا ينزل. يعني الميه مهمه جدا بالنسبه للسيدات الحوامل، هي مهمه جدا لكل الناس اساسا، واحنا كل مره نقول الميه. بس تاني حاجه ابدا اشرب في الضغط مثلا، هعالج مشكله زي الضغط، دي من النصائح اللي بنقولها للام، شربي كركديه، خدي دوم، الحاجات دي كلها بتنزل تنزل الضغط بدون دواء من غير ما يبقى ده اول نصيحه احنا بنقولها لها. تاني نصيحه اقول لها ابداي كلي فواكه وخضار بصفه كبيره جدا. وبلاش ناكل اكل الشارع. بلاش اللي هي الوجبات الجاهزه دي خالص. بلاش، وخصوصا كمان ان انا اكل حاجه نيه، يعني اللحم البارد، الشاورما، الباسترما، الحاجات دي كلها، اللحوم البارده واللحوم النيه المصنعه اوعي تقربي ليها. ثالث حاجه خدي قدر كافي من النوم، لان هو لما يجي الجنين مش هتعرفي تنامي. هي محتاجه وعشان تكوين الجنين اصلا اثناء ما انت نايم، فخدي وقت كافي من النوم. بلاش العصبيه وبلاش المجهود والاماكن الحاره. بس كل دي حاجات احنا بنقولها للام عشان تاخد بالها منها، انها ما تبداش تلجا ليها عشان لا قدر الله ما تخشش مشاكل الحمل. اخر حاجه احنا بنقولها لها بلاش الله يكرمك، بلاش الكبده، بلاش اللحوم النيه، بلاش الحاجات المصنعه في الخارج، بلاش تعملي مجهود. ابداي امشي ولو كل يوم 5 دقايق عشان صحه الجنين وصحتك. الرياضه مهمه جدا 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 للحامل، احنا
ننصحها بيها في اخر الفقره. احنا بنشكرك يا دكتور، اديتنا معلومات قيمة جدا النهاردة. كان معانا في فقرتنا الدكتور منتصر المهندس، أخصائي العلاج الطبيعي والسمنة، مستشفيات جامعة القاهرة. في نهاية فقراتنا النهاردة بنشكركم شكرا جزيلا، ونتمنى ان احنا نكون فقراتنا كانت عند حسن ظنكم وعجبتكم. تحياتي نجلاء دسوقي، ميعادنا الأسبوع الجاي قبل دلوقتي من ساعة، استنونا.